السلام عليكم الاخوان. اليوم فيديو جديد. اليوم راه مشيت للسوق القريعه، صورت لكم الخوت اثمنه ديال بعض الطيور وبعض الطفرات الخوت ديال البيروش وديال الكنار. المهم نتمنى يعجبكم الخوت الفيديو، وما تنساوش الدراري تشاركوا معنا في القناه اللي كيعجبو هذا المحتوى الخوت ديال الطيور، يتابونا معنا الخوت ويتعاون معنا. الله يحفظكم ليا الخوت، ونتمنى تكونوا كاملين بصحه جيده. شكرا الخوت. شحال الاثمنه ديال اخويا؟ زوجه بولادها. زوجه بولادها. شحال الثمن ديالها؟ العين حمراء لا عارف باينه العين. الثمن ديالها 250 درهم. 250 درهم بولادها بكلشي. بولادها بكلشي. ها هي زوجه بولادها ب 250 درهم كلهم اوبالي. اللهم بارك. وهاد البياسات هادو كاين 6 مليون مخلطه. كاين الجور شحال 80 درهم من 80 درهم حتى ل 200 درهم. كاين البياسات ديال الجور كاين 6 مليون. كاين هاد المتوارين بو، كاين هاد التوارين بو. المهم مخلطه البياسات زوينين تبارك الله. النمره 06 63 42 41 56. إلا بغا شي حاجه ماركه يا ساد عندك حرك قريب ديال اللهم بارك. شحال الثمن ديالو؟ 100 ريال 35 درهم الكاسه. إلا بغا شي حاجه بحال هادو بحال هادو هما الكاسات زوينين تبارك الله. بيروش فول بالي 70 درهم. سكنجل 70 درهم. كبير الصغار 30 درهم والكبير 40 درهم. اللهم بارك. عامر عندك بياسات ديال السكنجل عادي نورمال. اللهم بارك. عنده ليموندارا عنده جميع الطفرات. الطفرات زوينة 35 درهم الكاسة. قلنا النمرة ديالك الخريج 32 74 44 93 اللي بغى شي حاجة والاخ القريب اللي بغى شي حاجة مرحبا انا موجود. الله يحفظك ليه. الكاسات زوينين تبارك الله. اما الاخ راه عنده الكاسات ديال القناة. شحال القناة الثمن ديالو؟ 200 درهم الكاس. الكورون تاوي الكورون تاوي 200 درهم الكاس. راه عنده كاسات زوينين تبارك الله. اللهم بارك. عنده الكاسات هما ديال القالوبسات. هادو وليدات ولا واجد؟ نابر. شحال الثمن الكاسة؟ هذا شي شحال؟ 200 درهم. هاد الايزابيل هذا يد شحال؟ 400 درهم. هاد الصفر شو 400 درهم. ايزابيل 200 درهم. ايزابيل 200 درهم. صفر عين حمراء هذا لا عين حمراء. وعندي ليموندارا الثمن ديالها 40 درهم. قلنا النمرة ديالك اللي بغى شي واحد. 06 58 64 24 66. المهم اللي بغى شي حاجة يتواصل مع الأخ. أنا نخلي النمرة ديالو وتواصلوا معاه. اللي بغى شي يداسلو شي بياسات يتواصل معاه. عنده القالوبسات عنده البياسات هادو ديال القناة ديال اما البياسات هادو اللهم بارك ديال الفلا. وكاين الكير هاد الكير ديال الفلا وجولدن. الكير هذا كير وهادي اللي حدا نتو زويجات. شحال الثمن ديالها؟ 500 درهم. شنابر هذا خرابي وجهك. اللهم بارك. البياسات ديال الفلا وزويجات 500 درهم. اما راه كاينين البياسات اخرى. هاد البياسات هادو الاخرين اللي تحت 150 درهم الكاسة. فرانك بورطورات 80 درهم. هادو 150 درهم. فرانك بورطورا 80 درهم. تقدر تقول لنا النمرة ديالك اللي بغاو شي واحد؟ 65 91 31 09. الله يحفظك ليا اخويا. اما اخا تشاور عند البياسات هادو ديال القالوبسات. شحال الثمن ديال هذا؟ 200 درهم الكياس. هادو نتوما ذكر زويجه ولا شناظر؟
والبياسات هادو ديال الفيروش كاين سبان دوبل فاكتور بشحال الثمن ديالو؟ 80 وهادو 35. قلنا النمرة ديالك اللي بغيت تبيع الصغير 7 82 هادو 50 55 صافي الله يحفظك ليا اخويا. ها هو هاد الاخ غنشد واجد السوق فريعة اللهم بارك عنده بياسات زوينين ديال لي موندار 35 درهم البياسة اللهم بارك 35 درهم البياسة كمان ديك مناسبة الحوش اللهم بارك بياسات زوينين بياسات ديال الفيروش 50 درهم البياسة اللهم بارك وهاد البياسة ديال الطلق 280 درهم عنده بياسات نقيين اللهم بارك شي حاجة زوينة عمر عنده جميع الطفرات ديال الفيروش بياسات زوينين تبارك الله كاين نورمال بحال ولا هادو بحال ثمن واحد اللهم بارك ها هو راه بياسات زوينين طلقسات عندك الفيروش هادو نفس الثمن ديال القرين هادو 40 درهم هادو سيدين ب 100 ريال على القرين هادو 40 درهم البياسة البايدين بياسات زوينة واحد ميزان سادو 150 درهم البياسة كاينة شي بيرسوناطا كاملة لا ما كايناش هما اللي جاو 150 درهم هادو باقيناش ناظر زين الدريسات باقي قلنا النمرة ديال اللي بغا شي واحد شي حاجة جملة 06 99 24 52 74 اللي بغا شي حاجة الخوت يتواصل مع الأخ راه عنده جميع أنواع الفيروش جميع الطفرات الخوت اللي بغا شي حاجة جملة وبغا بياسة مرحبا بها الله يحفظك ليا أخويا تبارك الله عليك. السلام عليكم الإخوان السلام عليكم الإخوان كنتواجدوا بالمحل ديال داني اخ داني عمر عندهم بياسات ديال الهوغو تبارك ديال الريمبو اللهم بارك شحال الثمن ديال هادو البياسه؟ هادو خلقوا ب 20 فرنك البياسه 20 فرنك 200 درهم البياسه عمر تبارك الله عندك بياسات زوينه بياسات ناضيه اللهم بارك كاين الهوغو راه هما كاين الهوغو كاين بياسات ديال الهوغو هادي جويجه هادو ياك هادي زويجه شحال الثمن ديالها؟ هادي كتبقى غير 700 درهم 700 درهم بياسات اللهم بارك عينتي وهي هادو خير هو اللي تقدر عليه وكاين بياسات هما كاين هاد البياسات هادو راه جويجات حتى هما شحال الثمن شنابر هادو شحال الثمن 600 درهم الكوب عمر كاين بياسات زوينين تبارك الله كاين هاد الكير موف والكوكلار كاين هاد عمر البياسات ديال الريمبو شحال الثمن ديال هاد الكوفل هادو؟ هاد الكوفل تاهي 600 درهم 600 درهم اللهم بارك بياسات زوينين تبارك الله عمر كاين هاد الكير كلير نتوى كلير والكير مون شحال الثمن ديال البياسات هادو؟ هادي كتبقى فوق 500 500 درهم درهم اللهم بارك ثمن مناسب عمر عنده البياسات هادو شنابر وكبار الثمنه ديال هادو؟ هادو 200 درهم 200 درهم البياسه اللهم بارك بياسات زوينين تبارك الله بياسات ناضيه راه كاين البياسات ديال الشاي شحال الثمن ديالو؟ الكلام ديالها كلها جداد ومقنين جداد مقنين شحال الثمن ديالو؟ 1200 1200 درهم اللهم بارك عمر كاين هاد البياسات بلو سكاي شحال الثمن؟ 200 درهم حتى هما 200 درهم بحال الثمن هو 200 درهم كاين هاد الفول هاد الفول بادي الأثمنة ديالهم 120 120 درهم درهم البياسة الفول بادي اللهم بارك تبارك الله لوينات بياسات زوينين تبارك الله عمر كاين الريمبو تبارك الله تما شحال 200 ولا؟ هذا 200 درهم 200 درهم حتى هما اللهم بارك عمر عندك بياسات اللهم بارك زوينين كما كتشوفوا بياسات زوينين عنده بياسات حتى في الهوغو وفي الكورك كاين الكورك وكاين الكورك وكاين الهوغو شحال الثمن ديالهم؟ هادو تيبقاو 250 250 300 درهم البياس عنده في الاوبالين عنده في السنجل عنده في النورمال
بياسات زوينة. بارك 60 250 درهم 300 درهم كياس. ها واحد كيرقوق اللهم بارك زوين تبارك الله. اوبالين عمر عندك كياسات بدير رينبو 200 درهم. انا هادو بحالات ثمن واحد هادو. انا شحال الاثمنه ديال المكروازي هذا والجرام فيروس؟ 60 درهم الكياس. اللهم بارك. هما راه كاين الكياس هاد التكساس حتى هو معاهم هذا اللي فوق. اللهم بارك. الكياس زوينين. هانت راه هو اوبالين طاس. كاين هاد الكياسات هادي. المهم اللي بغى شي حاجه يجي عند الاخ، عنده جميع انواع الطفارات. اللهم بارك. الله يحفظك لي يا خويا تبارك الله عليك. النمره هذا الزوجه خويا اللي قربت 600 درهم. وهاد البياسات ديال كوروبيو زوجه ديال 1000 درهم. اللهم بارك. 1000 درهم هاد البياسات. وهذا أمي كولور شحال الثمن؟ 2000 درهم. اللهم بارك. سكير هذا ياك؟ سكير أمي كولور. اللهم بارك. 2000 درهم. راه عندك هاد البياسات هادي ديال البيروش. البيروش الثمن ديالهم شنو الثمن؟ 70 درهم. 60 درهم عادي. 120 درهم. وهذيك الخيار ديال كالابسير ماشي اللبس. خلاص قلنا النمرة ديالك اخويا الا بغى شي واحد شي حاجة. 06 12 44 08 19. اللي بغى شي حاجة الخوت مرحبا بك. عنده البياسات ديال البيروش، عنده الأمي كولور 2000 درهم، عنده هاد الشويجة ديال الكوبيو 1000 درهم. كاين هاد الشويجة ديال الكالوب اللي بغى شي حاجة مرحبا. السلام عليكم. البياسات اللهم بارك ديال الكالوبسير. اللهم بارك. كاين عندهم البياسات كبير ديال اللهم بارك. عنده الفاصبور. حاضي عنده السينما 250 هادو وهادو 300 درهم فاصبور. هادو 300 درهم واخرين 250 درهم. فاصبور 300 درهم وخرين 250. عمر عنده بياسات زوينين تبارك الله. هادو سنيبرات ولا قرابي وجدوا؟ صاحبي قرابي وجدوا هادو ياك؟ بياسات زوينين تبارك الله. البياسات هادو شنابر 35 درهم. والله ما نكذب عليك هاكا شوف هاد المشكل قدامك. هما البياسات هادو 35 درهم منهم. عمر اللهم بارك. تقدر تقول لنا النمرة العميم؟ والله قلنا النمرة ديالك 06 180 45 199. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا، اللي بغى جملة، اللي بغى بياسة. المهم أنا غنخلي نمرتو، اللي بغى شي حاجة مرحبا. هاد الأخ هذا السيد هذا راه عنده جميع أنواع اللوازم ديال البيروش. هادشي ديال القراعي ديال البيروش كبار شي كلشي كاع اللوازم ديال البيروش. العلافات، الوكالات. الوكالات 2 دراهم ياك ولا 3؟ شحال الثمن ديال الوكالة؟ 2 دراهم ونص 50 ريال الخو. وهادو ديال الشرابات العميم 2 دراهم. 2 دراهم ديال هادو راه تيتباعو بدرهم. راه عنده هاد الوقافات اللهم بارك. عنده جميع انواع اللوازم ديال البيروش. عنده هذا الملقط هذا اللي كيشدوا به عظم السيبيا. عنده هذا حتى هو تيشدوا به عظم السيبيا الخوت. عنده جميع. عنده هادو ديال العشاش، هادو راه كيتركبوا ديال العشاش الخوت. عنده هادو ديال فين تيعوموا الفراخ. هادو راه تيعوموا فيهم الفراخ وتقدر ديرهم لهم حتى وكالات. عنده هذا سميتو هادو هما العلافات اللي قلت لكم الدراري. باش ما يبقاش نتاوي شتو لكم الزوان كدير وسط منهم شي سلك
صافي ما تبقاش تولي نتوى تاكل بلا ما تبقى تشتت ليك الزوين. هما هذا راه عنده هاد الوقافات ديال العود، عنده الوقافات ديال العود، عنده ديال البلاصتيك. راه عنده هادو حتى هما ديال هادو ديال سكيقول لهم ديال العشاش. ها هما عنده هاد العشاش هذا. شحال الثمن ديال هاد العشاش؟ 3 دراهم. هما 3 دراهم. عنده هذا ديال العومان اللي باش كيرشوا بهم، عنده صنادق، عنده كاع هادو ديال العومان حتى هما، عنده جميع سميتو جميع انواع اللوازم ديال الفراخ. راه كيبيع حتى الماكله، واللي بغى شي حاجه القوت ها هو راه كيبيع القنب حتى هو، كيبيع هادو ديال العشاد ديال الكنار. راه كاينين هادو وكاينين هادو، كاينين براكات، كاين حتى براكات ديال العود، جميع انواع. عنده الاورو، هما كاينين هاد راه تيبيع حتى وكالات ايكونومي. الدراري اللي كيسول على وكالات ايكونومي هما راه كاينين. الثمن ديالهم العميم هادو شحال؟ 30 درهم. هما 30 درهم الخوت. السيد راه شي تواجد في سوق القريعه، راه كيبيع جميع لوازم ديال الفراخ، وكالات وقافات اللي بغيتو راه موجود. هاهي وكاله ايكونومي اللهم بارك زوين. هذا راه كناخذو من عنده انايا 30 درهم للبياسه باش كيبيع. المهم الله يسخر الجميع، الله يسخر لك العميم. انا راه